اللي ماهوش متربي ماهوش متربي. بصح يا اخي ماكش متربي، ما تجيش تعرض التربية نتاعك انت في موقع يشوفوه الملايين. هذه احتفظ بها لنفسك انت. الله غالب ما تلقيتش تربيه، ما قريتش، ماكش متخلق، هذه مسالة تتعلق بحريتك الشخصيه، لكن لا تسوق تربيتك واخلاقك الدنيئه للمجتمع. هنا يتدخل القانون، هنا يتدخل القانون ووضع نصوص تعاقب على في شت الاشكال، في شت يعتقدوا ناس لما يجي في صفحة ويسوق فكرة ويتكلم على نفسه ولا يدير فيديو على نفسه، وشفناها مؤخرا، واحد يدير على نفسه. وين وصلنا؟ وين تدنى المستوى؟ يديروا فيديوهات على زوجاتهم، والزوجات يديروا فيديوهات على زواجهم. الغريب في الامر، اللي يسمح لي بالدارجة باش راسي دار erreur، الاب واقف مع بنته تسوق في محتوى. واش نقول لك؟ لا الشرع قال به، لا الاخلاق قالت به، لا القانون قال به، وفرحان واقف وراه بنته وهي تسوق في محتوى لا اخلاقي، لا شرعي، لا قانوني، لا اجتماعي، وفرحان به. وين رانا رايحين؟